أهلا بيكم على Tell Me How. معاكم كريم جميل and this is part 3 video for the June 2018 Physics O-Level Cambridge exam. In part 3 هنبدأ ب question number 12 which says a student calculates the power in running up a flight of stairs. عايز يعرف الباور اللي هو بيستخدمها عشان يطلع سلالم معينة. Flight of stairs معناها دور من السلالم. He measures the vertical height of the stairs and the time taken to run up the stairs and his weight. How does he calculate his power? طيب يعني ايه power الأول؟ الباور هي كمية الانرجي اللي انت ممكن تستهلكها per unit time، الوقت اللي انت بتحتاجه. طبعا كل ما الانرجي اللي انت بتستهلكها في وقت اقل كل ما يكون الباور ده اعلى. خلينا نشوف دلوقتي الاكزامبل ده. لو انا واقف هنا عند الجراوند ليفل وعايز اطلع للتوب ليفل عشان ابقى واقف هنا، الانرجي اللي انا هستهلكها هي الانرجي اللي في الاخر بتتحول لبوتنشال انرجي هنا، والبوتنشال انرجي اللي هتتحول هتبقى عباره عن mgh which is the weight force. الام جي هي الويت فورس في الهايت بتاعي، لان انا عارف ان الورك دون بيساوي الفورس في الديستنس، والفورس اللي بتشدني لتحت طول ما انا طالع لفوق هي الفورس اوف جرافيتي اف جي which equals to mg، والديستنس اللي انا طلعتها فوق اللي هي الدي بسميها h هنا في الحاله دي. that's why potential energy بنبقى حافظينها هنا equals to mgh، وهي جت منين؟ جت من الرول بتاع الورك which is the force times distance. الباور بيساوي الورك done per unit time. الورك اللي هو الانرجي بيساوي ايه؟ بيساوي ام جي اتش. الام جي هي الويت فورس اللي هي الدبليو سمول اللي انا كاتبها هنا تايمز الاتش divided by the time. فالانسر عندي هنا هتكون B، الويت times الهايت divided by the time, and the answer is B. Question number 13 بيقول how does an oil fired power station differ from a nuclear power station؟ وعندي 4 options. أول option بيقول gases emitted by the hot fuel are emitted into the atmosphere. ممكن تكون صح. Steam is produced in the boiler using the hot fuel. برضو دي صح. The hot steam is used to run the turbines. صح. والturbines are used to drive the electric generator. برضو صح. أمال أنهي حاجة اللي مش موجودة في النيوكلير باور بس موجودة في الأويل باور هي إيه؟ ليه؟ اول حاجه احنا شايفين هنا ده الرياكتور ده حاجه من الاثنين، يا اما هو نيوكلير رياكتور يا اما اويل فايرد باور رياكتور. فلو انا عندي نيوكلير رياكتور هنا، النيوكلير رياكتور ده بيطلع heat and the heat energy بتروح للبويلر. البويلر ده بيسخن شويه ميه، الميه بتطلع in the form of steam. الستيم بيعدي بهاي انرجي يلف التوربين and the turbine بعد كده بتشغل الالكتريك جنريتور اللي بيطلع لنا الكهرباء بتاعتنا. وهما دول المراحل المكتوبه في B C and D. المرحله اللي موجوده في A هي ان الرياكتور ده لو هو كان اويل وبنحرقه، الكومبشن بيطلع waste gases like carbon dioxide and water vapor. الويست gases دي بتروح فين؟ للأسف بتروح للأتموسفير، عشان كده هي بتعمل الجرين هاوس افكت وليها مشاكل تانية. عشان كده دايما احنا بنحاول نقلل من الاويل فايرد باور ستيشنز لان هي ليها ويست جازز ومش مفيدة طبعا للصحة بل مضرة للصحة. طيب ده في حالة الاويل باور ستيشنز. طب في حاله النيوكلير باور ستيشنز هل بيبقى عندي كومبشن وعندي كربون دايوكسيد ووتر از ويست جازز؟ الاجابه لا. النيوكلير رياكتورز عندها مشكله تانية، وانا بيبقى عندي حاجه اسمها نيوكلير ويست. بعد ما النيوكلير رياكشن بيشتغل الويست او النيوكلير ويست which is radioactive وبتسبب امراض كتير جدا بناخدوها وبيحطوها وبيدفنوها في الصحراء، ومع ذلك برضو بيكون الافكت بتاعها موجود. عشان كده برضو النيوكلير رياكتورز خطر. ففي الحالتين النيوكلير رياكتورز الفيول الاويل فيول باور ستيشنز مضرين للبيئه. عشان كده بنبدا نستخدم كلين باور جنريتورز زي السولار انرجي والويند توربينز. بس هنا في الانسر اللي هنا عندي الحاجه الوحيده اللي موجوده في الاويل فايرد باور ستيشنز مش موجوده في النيوكلير باور هي الويست جازز. فالانسر هتكون A. Question number 14 بيقول 5 blocks have the same mass but different areas. عندي different blocks هنا ليهم areas مختلفة بس عندهم نفس الماس، فده معناها ان هم كلهم عندهم نفس الويت فورس على السيرفيس اللي تحت. وبيقول لك they all rest on a horizontal table. The question says ان انا عندي a graph is plotted to show the relation between the pressure
exerted on the table and the base area of the block. عشان ان انا بشوف علاقة الاريا بالبريشر، هل كل ما ازود الاريا كل ما البريشر بيزيد ولا بيقل؟ طيب احنا عارفين ان البريشر بتساوي الفورس على الاريا، وطالما الاريا موجودة في الدينومينيتور كل ما الفاليو بتاعت الاريا دي تزيد المفروض كل ما البريشر يقل. ف definitely A and B هيكونوا غلط، فالانسر هتكون يا اما C يا اما D. كل ما ازود الاريا كل ما البريشر بيقل، فواحدة من دول هتكون صح. فاعرف ازاي الاجابة الصح؟ بان انا اكون فاهم نوع الايكويجن بتاعتي. البريشر هنا بتساوي الفورس طبعا معمولة بسبب الويت بتاع الجسم اللي موجود divided by its area. تمام. ايه هنا المختلف؟ هو الاريا، فاللي بيختلف عندي على الاكس اكسس هو الاريا، وايه اللي في الاخر بقيسه هو البريشر، فالبريشر بيختلف لما الاريا بتختلف. الحاجه الوحيده اللي ما بتختلفش هي الفورس، لان الفورس هنا كونستنت في الاربع حالات. فكاني بالظبط لو حطيت على الواي اكسس البريشر وسميت ده الواي وده اللي موجود هنا، البريشر هو في الواي اكسس والاريا هي في الاكس اكسس، وشلت الفورس كتبت بدلها رقم كونستنت وهو 1، هيبقى عندي الايكويشن المكتوبه y equals to 1 over x. الايكويشن دي لو جيت عملت لها جرافينج هتلاقي دايما ان شكلها بالمنظر ده مش بالمنظر ده، فالانسر بتاعتي هتكون دي. امال سي شكل الكيرف هيكون عامل ازاي؟ شكل الكيرف هيكون الواي بتساوي minus x plus c. minus x ده it's a negative slope، فبدل ما هو ده positive slope y بتساوي mx plus c، النيجاتيف سلوب بيكون الناحية التانية. ممكن ده تقول ان هو مع علامة الصح لو انت بتكتب بايدك اليمين، وده هتبقى علامة الصح لو انت بتكتب بايدك الشمال، وده هيكون ساعتها الماينس x بتاعك. الواي انترسبت هنا هيكون هو السي بوينت اللي هي هنا، السي هو الواي انترسبت اللي هيكون هنا، وطبعا هنا لازم يكون في واي انترسبت. وده مش شكل الايكويشن بتاعت البريشر مع الفورس والاريا، شكل الايكويشن بتاعتي هي y equals to 1 over x، وهو ده شكل الكيرف بتاعها، فالانسر هتكون دي. next question بيقول each car tire has an area of 100 centimeters squared in contact with the ground. يعني أنا لو عندي دي كاوتشة العربية، الحتة اللي عاملة contact مع الجراوند الاريا بتاعتها is 100 centimeters squared. The car has a mass of 1600 kilogram، ده وزن العربية. The weight of the car is equally distributed amongst the 4 tires. فأنا عندي 4 tires، فالويت هيبقى متوزع على ال4 tires. فمعنى كده، وده حته مهمه جدا ناخد بالنا منها، ان الاريا بدل ما هي 100 هي 100 في 4، لان انا عندي 4 تايرز، بس الويت هو ويت واحد، ده الويت بتاع العربيه، هو متوزع على الديفرنت ارياز دول اللي هم او الفور ارياز اللي عندي اللي هم 100 سنتيمتر سكوير. they're not different, they're the same. هو جاي بيقول لك ان الجرافيتيشنال فيلد سترينث خده ب 10، هو المفروض 9.81 بس هو بيسهلها لك، خليها ب 10 عشان تسهل الارقام على نفسك. فهو بيقول لك what is the pressure exerted on the ground. طيب احنا عارفين من السؤال اللي قبليه ان البريشر بتساوي الفورس على الاريا. طيب الفورس اللي عندي هنا كام؟ هي الويت which is mg، الام اللي هو الماس 1600، والجي في الحاله دي 10، فانا هنا 1600 في 10 يعني 16000، واليونت بتاعتك ما تنساهاش هي نيوتن، لان دي ويت فورس، والفورس اليونت بتاعتها نيوتن. at the same time الاريا برضو محطوطه بالسنتيمتر سكويرد. هل احنا محتاجين نحولها لمتر سكويرد؟ الاجابه لا، لان هتبص الانسرز اللي هنا كلها بنيوتن بير سنتيمتر سكويرد، فانا مش محتاج احول اليونتس بتاعتي. بس اهم حاجه ما انساهاش هي ان الاريا ب 100 ولكن انا لازم اضربها في 4. فانا هنا لو جيت بصيت انا عندي 16000 على 100، يعني هشيل صفرين من هنا وصفرين من هنا، ففي الاخر هيبقى كأني بالظبط بقول انا عندي 160 divided by 4، و160 divided by 4 هتكون 40 نيوتن بير سنتيمتر سكويرد، وهي دي الانسر بتاعتي C. Next question بيقول the diagram shows a simple mercury barometer. ده البارومتر اللي بنقيس بيه البريشر بتاع الاتموسفير. بيقول لك which height is the measure of the atmospheric pressure. ده المفروض ان هو سؤال سهل تكون انت عارفه وحافظ ازاي بتجيب البريشر. البريشر هو الهايت من السيرفيس ده لحد الماكسيموم هايت اللي هنا ده، فالانسر بتاعتك هتكون directly C. Next question برضو سهل، بيقول what is described as the escape of more energetic molecules from the surface of a liquid. يعني ايه؟ يعني الموليكولز الموجوده في الليكويد بتبدا تسيب السيرفيس فبتعمل ايه؟ بتتحول لجاز فبتتبخر، وده اسمه evaporation. فالاجابه عندي هتكون B. سؤال سهل جدا.
Question 18 says the diagram represents 4 thermometers. عندي هنا 4 thermometers. They're labeled P, Q, R, and S. وبيسألك which thermometer has the greatest sensitivity and which thermometer has the greatest range. طيب, what is meant first by sensitivity? Sensitivity معناها إن that for a small change in temperature هيكون عندك more change in the height of the liquid column. خلينا نقول مثلا ان انا التمبريتشر اللي انا بقيسها زادت من الثرمومتر ريدنج ب 1 degree سلسيوس، فالهايت تشينج بيكون قد ايه؟ هيبان قد ايه الفرق بتاع ال 1 degree سلسيوس ده. عند البي مثلا هنا انتوا شايفين الرينج هنا مثلا من 0 ل 5، بطلع مثلا عشان اعمل التشينج مثلا 1 degree بتبقى حته بسيطه جدا، وليكن الهايت ده. طب نفس ال 1 degree سلسيوس هنا انا عندي ده عشان دي هنا 1 ودي هنا الزيرو. طب عند الكيو بقى من 30 ل 31 شايفين اللينث قد ايه هيتغير؟ مين اللي هتبان اسهل؟ هتكون طبعا الكيو اسهل من البي. طب تعالوا نبص الار نشوف مين اسهل. ال 1 degree سلسيوس هتبان قد ايه؟ هنا من الزيرو لحد ال 50 انا عندي 50 ديجيتس، يعني ال 1 degree هتبقى يا دوبك نقطه مش هتبان خالص، فالسنسيتيفيتي بتاعت الار قليله جدا، اقل كمان من البي. تعالوا نبص على الاس. في الاس الرينج برضو ما بين ال 100 وال 140 في 40 ديجيت في النص، فبرضو هتبان ال 1 degree نقطة. ف the most sensitive thermometer of all of them هو الكيو. فالانسر بتاعتي هتكون either C or D لان دول اللي فيهم ال greatest sensitivity. طيب what about the greatest range؟ طبعا لازم قبل ما نعرف نختار انهي واحده ال greatest range لازم نفهم يعني ايه range. الرينج يا جماعه هو ال difference between the largest and the smallest value that can be read by this thermometer. يعني خلينا نبص هنا الماكسيمم فاليو 25 والمينيمم فاليو 0، فالرينج هنا هو ال 25 ناقص الصفر which is 25. هنا الرينج من 40 لحد 30، هنا الرينج 10. 40 minus 30 is 10، فالرينج بتاع Q اصغر من الرينج بتاع البي. طيب تعالوا نبص على الار. المينيمم فاليو 0 والماكسيمم فاليو 250، فالرينج هنا 250 minus 0 which is 250، فكده الار is bigger than the P، فالار دلوقتي is the largest one. طيب خلينا نشوف الاس. الماكسيمم فاليو 300 والمينيمم فاليو is 100، فالرينج 300 minus 100 which is 200. خلي بالكم في الار كانت 250، فال 250 هنا اكبر من الاس which is 200، فالانسر بتاعتي هتكون R which is the greatest range. فالانسر عندي هنا greatest sensitivity is Q, greatest range is R، فالانسر is C. Question 19 بيقول what happens when a solid is heated and expands؟ لو انا سخنت مثلا اي حتة معدن حديد، اللي هيحصل المعدن ده شوية شوية هنلاقيه ان هو بيسيح عند درجات حرارة عالية. فبيسيح دي معناها ان هو بيكسباند. معناها ايه اكسباند؟ ان الفوليوم بتاعه ما بيتغيرش ولكن الديستنس بتاعته او الويدث بتاع الميتال نفسها ممكن تلاقيها اتغيرت. فايه اللي بيحصل لما انا بسخن اي ميتال؟ الموليكولز نفسها بتكون قريبه من بعض، بتبدا الانترمولكيولر بوندز اللي ما بين الموليكولز دي بتتكسر وبيحصل حاجه اسمها الميلتنج. والميلتنج ده يعني ايه؟ ان الموليكولز بتبدا تبعد عن بعض، البوندز اللي ما بينهم بتبريك، فالموليكولر سبيسنج بيزيد. فعشان كده لما بتتحول لليكويد، لما اجي اسيح مثلا التلج ولما اسيح الحديد ولا اسيح اي حاجه من سوليد لليكويد فيز، الموليكولز تبقى بعيدة عن بعض فتبدأ تتحرك. عشان كده المية بتبقى حركتها أسهل لما تيجي تحطها في جار، بتاخد شكل الجار. الموليكولز نفسها من جوه ما بيحصلش فيها حاجة، نفس الموليكول ما بيحصل لهاش حاجة. فهو بيقول لك إن the molecules do not change in size. في answer number A طبعا الموليكولز ما بيحصل لهاش change in size، ولكن ال spacing between the molecules becomes larger. فالانسر A الصح. B, C and D لو جيت بصيت على الانسر يقول لك اول حاجه the molecule expand. لا، الموليكول does not expand. الموليكول نفسها هي نفس حجمها ما اتغيرش، ولكن السبيسنج بس هو اللي بيكسباند. هنا molecule expand فكل حاجه تانية كل الانسرز التانيين دول طبعا هيكونوا غلط، والانسر الوحيد الصح هي A. Question 20 بيقول when a piece of smoldering rope. smoldering يعني ايه يا جماعه؟ smoldering means burning. So this is a burning rope بيطلع جاز لونه بني مثلا او اي لون محروق يعني، فبيحرق، بيطلع particles. يعني الروب ده هو بيتحرق، فالبارتكلز بتاعت الروب لما بتتحرق بيبقى لونها اسود او بني. And this rope is held at the opening of a box in the diagram. فالبارتكلز دي بتخش هنا.
جوه البوكس اللي موجود فيها الكاندل دي. طب البارتكلز دي بتخش هنا، بتمشي يمين كده، وبعد كده المفروض بتملى البوكس دي. الفكره ان البارتكلز هنا دي او السموك بارتكلز دول بيبداوا يطلعوا لفوق تاني بسبب وجود الكاندل اللي هنا. لو ما كانش فيه الكاندل ده موجود كانت البارتكلز هتفضل موجوده جوه البوكس، ولكن الكاندل ده بيخلي السموك بارتكلز دي تطلع لفوق in the direction indicated هنا، بتمشي لفوق كده. فهو بيقول لك what is responsible for the movement of the smoke. الحالة اللي بيطلع فيها السموك دي بنسميها الهيت ترانسفير باي convection. يعني ايه convection يا جماعة؟ convection معناها هي الهيت ترانسفير from one place to another by the movement of fluids. والجازز are the types of fluids. fluid مش معناها liquid، الفلويد هو الجاز او الليكويد. فالبارتكلز نفسها هي اللي بتتحرك، يعني البارتكل اتحركت من هنا جت هنا خدت شويه سخونه، فالسخونه دي ادت ان الدنسيتي بتاعتها قلت، لان البارتكلز لما بتسخن بتبعد عن بعض زي في الاكزامبلز اللي شفناها في الاول، فلما يبعدوا عن بعض الدنسيتي بتقل، فالدنسيتي قليله فبتبدا تطلع لفوق، لان الدنسيتي قليله معناها خفيفه فبتطلع لفوق، وبتيجي تتبدل مكانها البارتكلز اللي عندها دنسيتي اكبر، وده بسبب السخونه اللي حصلت هنا. فالانسر عندي هنا responsible for the movement of smoke هي A which is the convection. movement of the free molecules لا، radiation لا، vibration of molecules مش هي responsible. الconvection هو اللي responsible. vibration of molecules ده بيحصل في solids وده اللي بيعمل conduction of heat. فالانسر عندي هي A. Question 21 بيقول the diagram shows 4 identical cans with their outside surface either polished silver or painted dull black. Each can contains the same value of water and is initially at 80 degrees Celsius. بيقول لك يعني ان انا عندي 4 cans وكل كان جواها ميه بنفس الحجم، والميه اللي جوه هنا دي اتسخنت لحد 80 degrees. After 5 minutes سبناهم ان هم يبردوا في الروم العادية in a cool room. فهو بيسأل which one will contain the coolest water. أنهي واحدة فيهم هتبقى أبرد واحدة أو أسهل واحدة الهيت يكون lost فيها. لو بصينا على answer A هنلاقي إن الجلاس كان painted dull black من بره لونه أسود، وواحد تاني polished silver والاتنين مفتوحين، او واحده دال بلاك وبولش سيرفر بس الاتنين مقفولين. طبعا لما يكون الحاجه متغطيه الهيت لوس باي راديشن بيكون اتقفل، لان الراديشن او الكونفكشن اللي فوق لما بيطلع الكونفكشن ده هو بس الحاجه بتطلع لفوق، الراديشن ده بيكون in all places in all directions، فده بيمنع الهيت لوس باي كونفكشن وباي راديشن في الليد، فده بيخلي الهيت trapped inside. فهنقول الاثنين دول مش هو الاجابه الصح، احنا عايزين نكون اسعى واحده. طيب في A و B الهيت can be lost by convection up او radiation up في A و B. طب ايه الفرق بين الدال بلاك والبولشد سيلفر؟ الدال بلاك يا جماعه معروف ان هو absorb all radiations، بيسحب كل الهيت انرجي باي راديشن، فالهيت اللي جوه الليكويد ده بتبدا تروح للسيرفيس بيحصل لها absorption by the dull black surface. البولش السيلفر اللي هو اللي بيلمع ده، البولش معناها بيلمع، ده السيلفر اللي بيعكس الهيت فبيرجع الهيت تاني جوه، فالووتر بيفضل جوه ايه؟ سخنه. عشان كده لما بيبقى معاك مثلا ازازه الدواء لازم يكون على طول الليكويد اللي جواه ساقع، لان لو سخنت الدواء بسبب ان الجو حر مثلا ده بيخلي الدواء يبوظ، دايما بتلاقي علبه الدواء محطوطه جوه ازازه لونها غامق عشان تفضل الهيت جوه ابزورب على طول بالبلاك سيرفيس اللي بره، وتفضل الدواء اللي جوه او الليكويد اللي جوه ساقع. على عكس هنا البولش سيلفر ده بيخلي دايما الهيت ترابت انسايد، ان هو بيرفلكت الهيت. عشان كده مثلا لو انت عندك مج سخن مثلا عايز تكيب فيه الحاجه بتاعتك سخنه، لو انت بتحط كافي مثلا عايز يفضل سخن بتحطه في مج لونه فضي، لان الفضي ده بيعكس الحراره تاني انسايد فبيكيب الليكويد جوه سخن. فالانسر عندي في الحاله دي هتكون ايه؟ هو هيكون الكولست ليكويد اللي موجود في الاربع حالات اللي عندي. The next question بيقول the diagram shows 2 divergent rays of light from the object O. فأنا عندي object O هنا and there is a mirror here from the plane of the mirror. يقول لك at which position is the image formed? Is it point B,
point C or point D، لان احنا عارفين ان الايمج بتكون متكونه behind the mirror. ازاي اعرف ده؟ اعرف ده بان انا اشوف اي reflected line من البوينت دي، ان اي بوينت بتطلع او بيطلع منها light rays infinite light rays وبيحصل لهم reflection من الميرور بتاعتي. فانا مثلا بيطلع عندي this light ray وبيحصل له reflection and this light ray وبيحصل له reflection بالمنظر ده، وبيكون الانجل اوف reflection هي نفس الانجل اوف incidence في الميرورز. فهعرف ازاي الايمج بتكون بتتكون. هعمل كل اللي هعمله ان انا هعمل extension لللايت ده، لللاين اللي موجود لللاين اللي بيحصل له ريفلكشن بس. يعني انا مثلا هنا عندي اللاين مشي كده حصل له ريفلكشن باكوردز، فانا هعمل اكستنشن لللاين اللي بيحصل له اكستنشن باكوردز او بيحصل له قصدي ريفلكشن باكوردز. فانا عندي ممكن اعمل اكستنشن بالمنظر ده. طيب انهي لاين بقى بيحصل له ريفلكشن؟ is it this one or this one؟ ده هو reflected line، فهعمل له اكستنشن باكوردز برضو كده. بيتجمعوا فين؟ بيتجمعوا عند بوينت بي، فالانسر بتاعتي هتكون بي. لو انا رسمت another line for example مثلا هنا حصل له ده الانسيدنت لاين وبعد كده حصل له ريفلكشن كده، بعمل اكستنشن لانهي لاين؟ بعمل اكستنشن لللاين اللي حصل له ريفلكشن مش الانسيدنت لاين، الريفلكتد لاين عمل له اكستنشن كده برضو هيتجمع عند نقطة بي. فنقطة بي هي البوينت اللي بتجمع عندها كل الريفلكتد لاينز، وهي دي هتكون الايمج اللي متكونة عندي، وهتكون طبعا on the other side of the point O. هنا هي بتتكون قصادها الناحية التانية بالظبط عند point B، فالانسر هتكون B. Question 23 بيقول which statement is correct؟ هنقرأ سؤال ونشوف انهي سؤال فيهم بيميك sense اكتر. أول answer بتقول the total internal reflection only occurs when light travels from air into glass. طبعا احنا عارفين ان لو اللايت ماشي from air ل another medium which is glass، والglass ده is a solid medium، بيحصل شوية لللايت refraction وشوية بيحصل لهم reflection، والtotal internal reflection بيحصل بس لو في الحالة بتاعت ان الانجل of incidence is equal to the angle of reflection. فهو بيقول لك ان total internal reflection only occurred لما اللايت يمشي من الهواء للجلاس. هو بيحصل من الهواء للجلاس، بس بيحصل برضو لو اللايت ماشي من هواء ل water for example liquid. فهو بيحصل عند اي تغيير للميديوم، مش بس جلاس مش بس water. B بيقول the larger the refractive index of glass the larger the critical angle. هل دي صح؟ لا، الإجابة غلط، لأن ال critical angle is inversely proportional مع ال refractive index. تعال نبص على answer number C. When the total internal reflection occurs the angle of the incidence is equal to the angle of reflection. الإجابة صح. ال total internal reflection بيحصل بس لما تكون ال incident light قد بالظبط الانجل اوف ريفلكشن، فهي دي اللي بيحصل عندها التوتال انترنال ريفلكشن. فانسر سي is the correct answer. answer دي بيقول when total internal reflection occurs the angle of incidence is less than the critical angle. اجابه غلط، لان لازم يكونوا الاثنين قد بعض which is stated in answer C. فالانسر عندي هتكون C. Question 24 بيقول the diagram shows the paths of two rays from the top of an object through a lens. فانا عندي ده الاوبجكت بتاعي، وبقى عندي حاجه اسمها هنا diverging lens. الدايفرجن لينس دي بتعمل divergence للريز بتاعتي. فبيقول لك the object is viewed from the opposite side of the lens، يعني واحد واقف الناحيه دي ويبص على الاوبجكت ده من اللينز. فهو بيسالك how does the image compare with the object؟ الايمج اللي هتتكون دي هتكون اكبر من الاوبجكت ولا قد الاوبجكت، وهل هي هتكون inverted ولا on the same way up مع الاوبجكت ده. طيب عشان نعرف المكان الاوبجكت بتاعنا فين والحجم بتاعه is it inverted ولا لا، بنعمل نفس الطريقه اللي استخدمناها في الميرور، ان احنا بنعمل extension لللاين اللي بيحصل له reflection او بيحصل له divergence في الحاله اللي عندنا هنا دي. فاللاين اللي حصل له divergence هنا هما اللاين ده واللاين ده، اللاين ده واللاين ده. فانا عندي اللاين ده لو عملت له extension backwards كده وعملت لللاين ده extension backwards هيتقابلوا عند البوينت دي، ودي البوينت اللي عندها هيتكون الايمج الجديده التوب بتاعها. فدي الايمج بتاعتي زي ما انتم شايفين، الايمج اللي بالاحمر اللي مرسومه هنا دي is pointing upwards and at the same time it is smaller than the
object الاصلي اللي موجود عندي. فالانسر عندي هنا هتكون directly D، لان هو بيقول لك ان الايمج اللي هتتكون هتكون smaller. yes it is smaller زي ما انتم شايفين الصغيره and it's the same way up. Question 25 بيقول a young person with healthy ears can hear a range of frequencies. طيب what is the approximate range of frequencies اللي ممكن يسمعها ال healthy ears ده اللي ممكن اللي بيكون بيسمع دلوقتي؟ طيب فاحنا عارفين ان اي بني ادم بيسمع frequencies معينة من ال sound waves، ولازم نكون حافظين الرينج ده. احنا كبني ادمين المينيمم رينج بتاعنا هو 20 هرتز المينيمم فاليو، والماكسيمم فاليو از 20,000 هرتز. اي حاجه اعلى من كده او اقل من كده ما بنقدرش نسمعها. اي حاجه in between those two values بنقدر نسمعها. احنا كبني ادمين في حيوانات بتقدر تسمع اكتر من 20,000، وفي حيوانات تقدر تسمع اقل من 20 هرتز، بس لازم نكون حافظين هي 20 ل 20,000. فالانسر بتاعتنا هي دي. Question 26 بيقول the diagram shows a loudspeaker that is producing a continuous sound waves of frequency 200 Hz in the air. طيب في عندي loudspeaker بيطلع waves which is sound waves طبعا. Which diagram best shows how the sound wave causes the molecule at P to be moving during the 1/200 of a second. مش مشكلة كل الكلام ده، هو عايز يعرف ال direction of motion of this molecule when it vibrates. هل هي بتطلع up and down ولا بتتحرك زي الشكل الويف ده، ولا تتحرك يمين ولا تتحرك يمين وشمال؟ طيب sound waves is actually a kind of a longitudinal wave. longitudinal wave معناها ايه؟ ان البارتكلز بتتحرك او بتvibrate along the same direction of propagation of the wave motion. الويف نفسها بتتحرك in this direction يمين، ده اتجاه الويف. البارتكل بقى P نفسها بتفايبريت يمين وشمال بس وهي واقفه مكانها. البارتكل P ما بتتحركش يمين، ما بتمشيش يمين ولا بتمشي شمال. البارتكل رقم P بتتحرك يمين وشمال، فبتهز البارتكل اللي جنبيها يمين وشمال، فبتهز البارتكل اللي جنبيها يمين وشمال لحد ما توصل للبارتكل اللي جنب ودانك. والبارتكل اللي جنب الاير درام او طبلة الودن دي بتبدأ تهز الاير درام، فبتترجم الفريكونسي بتاعت الهز بتاعت الاير درام اللي في ودنك دي للبرين، والبرين بيبدأ يترجمها لساوند انت بتكون سامعه. بس البارتكل بي نفسها ما بتتحركش من مكانها، هي بتتحرك يمين وشمال لكن ما بتتحركش كلها على بعضها من مكان لمكان تاني. فالساوند ويف كل اللي بيعمله بيفايبريت يمين وشمال، فبارتكل بي تتحرك يمين وبعد كده ترجع تاني لنفس المكان بتاعها يمين وترجع تاني لنفس المكان بتاعها. فالانسر بتاعتي هتكون A. Next question number 27 هنحله في الفيديو اللي جاي which is part 4 for the June 2018 exam. Before jumping into the part 4 video, study part 3 and leave your comments below. If you have any question, I'll be very happy to answer you. For more videos, subscribe to my channel. You'll find my Facebook page down below in this description of the video. If you feel that this video is helpful, please share with your friends. Also check the other videos in the channel for other exams. Enjoy learning and see you in the next video.